بدأ يظهر مرض. هو فيروس جديد. هو مرض يصيب الجهاز دي التنفسي. الفترة ابتدى يبقى فيه ما يسمى بالهلع. مش مستحب الزحمة في هذا. كل المؤسسات وزارة الصحة تقيم كل الإجراءات الاحترازية للسيطرة. أهم الطرق الوقائية للكورونا فيروس: رقم 1 عدم التواجد في الأماكن المزدحمة. رقم 2 غسل اليد بالماء والصابون. رقم 3 عدم لمس اليد للأنف والعين. الأسرة عندما تكتشف أنه هناك مريض بالكورونا أو أي مريض بجهاز أمراض الجهاز التنفسي، هناك حاجة اسمها إجراءات الصحة الوقائية العامة التي يجب أن تؤخذ مع أي مريض. لا يوجد علاج خاص نستطيع أن نقول أنه 100% شافي لهذا الفيروس. حتى الوقائي، في فاكسينات لبعض الإنفلونزا مثلا يتم إعطائها قد تقي. إذا هذا المريض في نسبة اشتباه عالية، في ماسك من نوع معين بيرتضيه الطبيب ويرتضيه الطاقم التمريض أثناء علاج هذا الشخص إلى أن يثبت هل الحالة ديت إيجابية أو سلبية. إذا كانت إيجابية تؤخذ جميع عينات مسحات طبية من الحلق والأنف لجميع المرافقين للمرضى اللي كانوا على اتصال معه، وجميع الأطباء المعالجين وجميع التمريض المعالجين. الوباء المصغر في مدينة ما يبقى الخروج والدخول منها بحذر. الإشاعات مثل زي الواتساب أو أشياء زي كده أو البخور أو شيء زي كده ممكن تفيد في قتل الفيروس داخل المنزل أو داخل مجتمع ما أو داخل المستشفى لا أو لا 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 لا، الطب دايما يعتمد على الأبحاث. هذه الأشياء لا يوجد فيها أبحاث فلا يمكن الحديث عنها، لكن نتحدث دايما عن ما تم عليه أبحاث وتم ثبوت أنه يقي أو تم ثبوت أنه يعالج. فيما عدا ذلك فليس له مجال في الحديث عنه. أما الأعشاب وما عدا ذلك لا يمكن الحديث عنها. يشترط أن يكون في الطوارئ غرفة عزل، على الأقل غرفة عزل في الطوارئ. العناية المركزة لازم يكون فيها غرفة عزل. الحضانات لازم يكون فيها غرفة عزل. أقسام الباطنية لازم يكون فيها غرف عزل. أقسام الأطفال لازم يكون فيها على الأقل يا غرفة يا 2 عزل. أقسام الجراحية برضك غرفة عزل. كل اسم بتخصصه لازم يكون فيه على الأقل غرفة عزل. لازم تكون الغرفة مزودة بنيجاتيف بريشر، ضغط سلبي، ولازم يكون في نوع من الفلتر اسمه هيبا فلتر. جميع الغرف العزل ذات مواصفات خاصة. أول ما الطبيب بيخش من الغرفة في جزء خاص بالتعقيم وغسل الإيد وارتداء ملابس خاصة وماسك خاص قبل ما يخش يفحص المريض. بعد الانتهاء من فحص المريض نفس الخطوات اللي اتخذها في التعقيم، جميع الملابس ديت لا تستعمل مرة أخرى، ويتم تاني تعقيمه غسل يده جيدا قبل الخروج من الغرفة. يعني إذا بيغسل إيده ساعة ما يخش يفحص المريض وأما بيخرج من الغرفة. في بعض الحالات اتخذت منها المسحات الطبية وثبت إيجابيتها للفيروس كورونا وخدت العلاج ومعظمها تمثل للشفاء. حتى الآن غير محدد الانتقال بدقة لأنه فيروس جديد، لكنه بيعتقد وغالبا هو ده الصحيح أنه ينتقل عن طريق الرذاذ وعن طريق الهواء إلى الجهاز التنفسي العلوي، ثم يحدث بعد ذلك أن ينتقل إلى الدم. حاجة مرحلة اسمها الفيريمي، ينتقل الفيروس إلى الدم. نعم، ثم ينتقل بعد ذلك إلى خلايا معينة اللي يروح فيها. المعلومة الفيروس يعيش على الخلية الحية، لا يستطيع أن يعيش على خلية أخرى، على الخلية الحية. بموت المريض تموت الخلية وبالتالي لا يعيش الفيروس، مات الفيروس. جميع الأسر تاخد جميع الاحتياطات الطبية أن الطفل إذا أو أي حد في العائلة إذا سخن أو إذا في سعال في صعوبة في التنفس، بعض الحالات تيجي بيه ألم في البطن وإسهال أو قيء، إذا الحالات دي موجودة يلجأوا إلى الطبيب بسرعة، واخد بال حضرتك، للتشخيص السليم من البداية. كل الفيروسات عموما قابلة أن تعود مرة أخرى بعد الشفاء، قد تصيب المريض مرة أخرى. لازم الإعلام يوضح للناس حقيقة الموقف، لأنه انتشر على المواقع الإلكترونية الكثير من الافتراءات والكثير من الأشياء الغير صحيحة، وبالتالي في هلع. فالإعلام دي مهمته
أن يبرز الأشياء الصحيحة بالوقائع الصحيحة حتى تعود الأمور تاني لطبيعتها.